يسموه عندنا في مصر اسمه المنديل المحلاوي. اخواننا المصريين يعرفوه، ده منديل يطلع قد الترابيزه دي الحجم ده يعني. فلما بيطبقوها كده يبقى لونه ماشي عامل كده ايه؟ بيبقى حاطط فوطه ورجله مش حاطط منديل. يعني حاجه بهذه البشاعه، واحنا والله يعني قد ادركنا جزءا من هذا، احكي لكم عليه بعد شويه. وبعدين تاتي بقى ايه؟ حصه الدين دي، الحصه السابعه. الولاد خلاص انطلقوا 6 حصص بياخدوا ايه؟ بيدرسوا من اول النهار، واللي بينط من السور واللي بينط من كده، مش خلاص مخه مشبع، مش قادر يسمع ومش عايز يسمع، لا عنده القدره ولا عنده الرغبه. فلما يدخل مدرس الدين بالصوره دي يمثل الدين خريف الحياه، يمثل الدين الحياه المنطفئه، الحياه المدبره، حياه التي انطفأت مشاعرها ودملت ازاهيرها ولم يعد لها رونق ولا بهجه. في المقابل يخش مدرس اللغه الانجليزيه ولا مدرس الرياضه، شاب صغير امور سنه 25 سنه، نظيف جدا في لبسه، قميصه مكوي، شعره مسرح كويس جدا، وما شاء الله يعني رائحه المسك تفوح منه، يمثل اشراقه الحياه، يمثل بهجتها. فطبيعي ارتباط النفس، العين النفس او يعني الانطباع انما يتكون بالانطباع قبل الاقتناع. ما هو الانطباع الذي يتركه المدرس في حس الناشئه قبل ان يقنعهم بكلمات والفاظ؟ انا مش عايز اقول لكم التجربه دي والله انتقلت الى كليه الشريعه في تجربه عجيبه هقول لكم عليها. عندنا كليه اسمها كليه الشريعه والقانون. الفكره جيده لاني عندما كانت الدعوه الى تطبيق الشريعه دعوه لا تزال حيه ولا زال لها اشياع وانصار. قالوا طيب احنا دلوقتي نعمل ايه؟ عندنا كليات الحقوق شغاله من زمان وطلعت كوادر وطلعت مستشارين ومحامين وكذا وكذا، والبحث في مجال تطبيق الشريعه اصبح ضامرا ذابلا، لان الشريعه تعطلت من حوالي 150 سنه او ساعتها من حوالي 100 سنه. فعشان نطلع كوادر وقضاة شرعيين فاهمين وباحثين شرعيين مواكبين لحركه التغير وحركه التطور، لازم نعمل كليه تجمع ما بين الدراسات الشرعيه والدراسات القانونيه. فتعمل دراسه مقارنه، يعني كما تدرس القانون، كما تدرس العلاقات الدوليه في القانون الدولي، تدرس مقابلها ايضا العلاقات الدوليه في الشريعه. كما تدرس القانون الجنائي في القانون الوضعي، فتدرس مقابلها التشريع الجنائي الاسلامي، وهكذا قل في جميع المجالات. الفكره مش وحشه، الفكره فاحنا في حاجه، اذا كان هناك توجه جاد لتطبيق الشريعه واقامه الدين، في حاجه الى اثراء الامه بمثل هذه الكوادر اللي مع الزمن هتنتج لك بعض النتائج والثمار الطيبه. نفس الفكره دي لما توجه ضياء الحق في يعني باكستان عشان يعمل تطبيق شريعه في لحظه من اللحظات، قال طيب نعمل ايه؟ اقترح عليه الناس، قالوا تعمل جامعه اسلاميه عشان تعمل لك الكوادر وتعمل لك الناس اللي فاهمه الشريعه وفاهمه القانون وفاهمه الواقع وفاهمه البنوك والاقتصاد وكذا، وهم دول تهيئه يعني تهيئه المناخ والاجواء لتطبيق الشريعه من خلال اعداد الكوادر والبرامج والمناخ الى اخره. لكن حدث اشياء يعني مؤسفه جدا جدا، لان في مجال واحد في ساحه واحده اصبح مدرس الشريعه مدرس القانون الاثنين في كليه واحده، الاثنين بيدخلوا نفس مقر المحاضره، يطلعوا على نفس البنش، يوروا نفس الطريقه. لكن والله كأن اللي عملوا ديفلوب من 50 60 سنه اتعمل مره ثانيه داخل كليه الشريعه. كنت ترى مثلا يدخل مدرس القانون المدني الراجل سنه 32 33 سنه، لسه واخد دكتوراه حديث ولسه حاسس بنفسه، شاعر بشبابه، شاعر بوضعه، شاعر بمركزه، وفي الغالب ده بيكون من برضه وسط الى حد ما معقول من حيث الثراء والقدره الماليه وكذا وكذا.
فدخل لابس ثياب بسبت معين وسياره بوضع معين والدنيا غير الدنيا. يدخل وبعدين عارفين من بين مصادر الدخل لاساتذه الجامعات المصريه مساله بيع الكتب. الكتب دي مساله اكثر اهميه من الراتب الذي يدخل ايه؟ لان الراتب محدود، لكن هو عنده عدد طلاب كبير، عنده في المحاضره 10,000 طالب يعادوا المساله هذا الحد احيانا 12,000 و15,000، ولو بياخد سنتين ثلاثه اضرب في ده يطلع له 50,000 طالب مثلا. هو كانه زعيم سياسي بدرس بما لا يحصى من الطلاب. فمساله الكتب دي مساله مهمه جدا. فتلاقي الراجل بتاع القانون المدني او الجنائي ما يخشش ملوش دعوه بقضيه الكتب، ده مسلمها لدار نشر او لمكتبه او لمعاون الكليه، بيتعامل بطريقه بروفيشنال، ملوش علاقه بقضيه ايه؟ لا البيع ولا الشراء ولا يدخل في السكه دي خالص. تلاقي يعني بعض مشايخنا طبعا محاضرات القانون يدخل فيها كل طلاب، لكن محاضره الفقه مثلا فيها كل طلاب. ليه؟ يعني الفقه الشافعي والمالكي والحنفي والحنبلي اللهم قسمهم هي 4 ابواب. وبعدين الطالب شعوره تجاه الفقه يقدر يذاكره في البيت، مش لازم يحضر، مش لازم يجي. فتلاقي نسبه الحضور نسبه ايه؟ محدوده مقارنه بالحضور في المحاضرات الثانيه. ونسبة الإقبال حتى على أخذ الكتاب نسبة محدودة أيضا، اللي بيشحتوا من بعض واللي يقول لك الكتاب آخر السنة نقسمه نصين، تاخد نص تنزل فيه لما خلاص تديهولنا في النص الثاني زي ما يحصل حاجة فيه. وبعدين اللي أشهى من كده إن الشيخ داخل وجايب معاه الكتب في المحاضرة حاططه قدامه على الترابيزة واللي عايز يشتري وهو قاعد. يعني كارثة، الكارثه نفسيه. اذا اختزلت الذاكره كل هذه، طبعا انا يعني لا اخذ كله، انا بعضهم، والا والله عرفنا من بعض مشايخنا لم يدع مذكره لطالب قط، عاش ومات ولم يدع مذكره لطالب قط ابدا. انا من المحاضره انا عايز يسجلها لكنه لم يدع مذكره لطالب قط. ده موجود كله يعني، وده موجود. القصد ان في النهايه من خلال التعليم اذا اردت ان تغير امه فان البدايه هي التعليم. الدعوه الان الى تطبيق الشريعه اولها اصلاح التعليم واصلاح الاعلام. الناس على دين اعلامهم، يعني قبل ان قال على دين ملوكهم، الناس على دين اعلامهم. الاعلام يعبث بمشاعر الناس يمنة ويسرى، شرق بها ويغرب. إن أردت أن تصلح ابدأ إصلاح هذا الخلل، يتكون الانطباع الصحيح والانطباع الجيد. فمن بين ما يشغب به العلمانيون الآن، وده تجدون على الساحة المصرية، ويتوقع أن يوجد في كل مجتمع يعني تؤول فيه الكلمة إلى الأمة. ففي مرحلة انتقال، في مرحلة المخاض هذه سوف تستشعرون هذا المعنى، ان بعد ان سقطت قبضه الطواغيت البوليسيين والعسكريين سوف تبرز قبضه الطواغيت العلمانيين، اصحاب الفكر العلماني الكارهين للشريعه الذين كذبوا على ربهم، كما قال تعالى ويقول الاشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم الا لعنه الله على الظالمين. وتجدون كانك امام مصانع، لكن مش بتصنع رفاهيه، مش بتصنع على سلع معمره ولا غير معمره، بتصنع الشبهات التي تضخها في الامه يمنه ويسرا، شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. الشيخ القضاوي زمان كان دخل السجن الحربي، فكتب في احد كتبه نافذه على الجحيم، وبيتكلم عما حدث داخل هذه المحرقه. فكان يقول قل للعوادل إن رميتم مصرنا بتخلف التصنيع والتعدين، مصر الحديثة قد علت وتقدمت في صنعة التعذيب والتقريب. نعم. وتفننت كي لا يمل معذب في العرض والإخراج والتلوين. نعم. أسمعت بالإنسان ينفخ بطنه حتى يصير بهيئة البالون،
نعم. أسمعت ما يلقى البريء ويصطلي حتى يقول أنا المسيء خذوني. فإن هذه الصناعات التي تقدمت فيها بعض المجتمعات للأسف، وأسأل الله أن يعلن لكم العافية. فأقول أحبابي، في المجتمعات التي تدخل مرحلة المخاض هذه سوف تنشط الدعوة إلى العلمانية والدعوة إلى تشويه المتدينين وتشويه الدعوة إلى تحكيم الشريعة وتشويه الدعوة إلى إقامتها. فمن بين ما يستخدم في هذه المعركة، وقد جمعنا بفضل الله عز وجل جل هذه الشبهات في هذا الكتاب، وأنا أرجو أن تقرؤوه قراءة من يتدين بقراءته، لأني سوف تأخذ من خلاله بعض، يعني على الأقل الصورة تتضح، تعرف من خلالها شراسة المواجهة، تعرف من خلالها شناعة الاصطفاف في معسكر المحاربة لله ورسوله، لكي تعد للأمر عدتها. ولن يخلو وجه الأرض من قائم لله بحجة، وسوف يحمل هذا الدين في كل دين عدول ينفون عنه تحريف الغالين وتأويل الجاهلين وانتحال المعطلين. فكلمة الإسلاميين أولا اللي احنا تحدثنا عنها، هي طبعا هي كلمة يقصد بها هؤلاء الذين لا يزالون على أصل إيمانهم بشمول دين الله عز وجل، وأنه لا يختزل في باب الشعائر، لا يختزل في باب الطقوس، لا يختزل في باب العبادات فحسب. الإسلام عبادات ومعاملات، الإسلام عقائد وشرائع، الإسلام دين ودولة. فنحن جميعا نقرأ في القرآن أطول آية في القرآن الكريم آية الدين، آية تأمر بكتابة الدين، معاملات محضة، قضايا مدنية بحت، مصلحة الشهر العقاري ومصلحة التوثيق مذكورة في كتاب الله عز وجل في هذه الآية الكريمة. قاعدة اللي بتقول إن المعاملات التجارية تقوم على السرعة والائتمان، فمش لازم فيها إنها تكتب كل حاجة. ربي جل وعلا يقول إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. يعني قاعدة تجارية يتحدث عنها التجاريون المعاصرون سبق إليها القرآن الكريم وضمنها آية من آياته وجعلها قرآنا يتلى على مدى الزمان وعلى مدى المكان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وينطفئ سراج الحياة. طبعا هذه الكلمة لا تعني بطبيعة الحال أن من سوى هؤلاء الكفار، لأن الأمة فيها الجهلاء وفيها المغيبون والمغربون. نحن الحمد لله نعذر الناس بالجهل، لأننا في زمن شاعت فيه الجهالة وقل فيه العلم بآثار الرسالة. فكل من وقع حتى في عمل من أعمال الكفر أو عمل من أعمال الشرك، إننا نقول إنه ليس كل من وقع في الكفر وقع الكفر عليه وأحاط به. نعم، وليس كل من وقع في البدعة وقع في البدعة عليه وأحاطت به. يفرق بين الإطلاق والتعيين. نقول هذا الفعل كفر، هذا الفعل شرك، هذا الفعل بدعة. نعم، لكن الواقع فيه قد يكون وقع فيه قد وقع فيه بجهالة، أو وقع فيه غير قاصد له، أو وقع فيه مكرها ومضطرا، أو وقع فيه بنوع من أنواع التأويل الفاسد. يعني والناس كما يعذرون بالجهالة ويعذرون بالإكراه ويعذرون بانعدام القصد، يعذرون كذلك بالتأويل الفاسد إذا كان له وجه يسوء في الجملة. فعندنا 4 شروط لابد من توافرها لكي يتحقق موجب الحكم في معين من الناس. مثلا نقول من حكم بغير ما أنزل الله فقد كفر. من حكم بغير ما أنزل الله فقد كفر. يعني لابد يعني أولا أن تحدد المناط المكفر. ما هو المناط المكفر في هذا؟ يعني إذا كان حكمه بغير ما أنزل الله تكذيبا للحكم الشرعي، أو إذا كان حكمه بغير ما أنزل الله ردا للحكم الشرعي، مش عاجب حكم ربنا، مش مانعين الحكم، مش مقتنع به، حس